مرحلة الذهاب من بطولة القسم الوطني الثاني. يستقبل شباب المسيرة ضيفه الكوكب المراكشي في مواجهة حاسمة. الفريق الصحراوي يسعى للتعافي من نتائجه السلبية، بينما يطمح الكوكب المراكشي لتعميق جراح خصمه وانتزاع صدارة الترتيب. وسط أجواء مشحونة بالحماس والتشجيع من أنصار شباب المسيرة، وفي غياب جماهير الكوكب المراكشي بسبب عقوبة الإيقاف، انطلقت قمة الجولة 16 وسط ترقب كبير. منذ الدقائق الأولى فرض الكوكب المراكشي أسلوبه وضغط بقوة على الدفاع أصحاب الأرض ليتمكن من افتتاح التسجيل مبكرا عند الدقيقة 10 عبر تسديدة مركزة من كلاود سكنت شباك الحارس علي القروني مانحا فريقه الأفضلية. في الشوط الثاني واصل شباب المسيرة محاولته للعودة في النتيجة، واستمر في البحث عن التعادل حتى الدقيقة 84 حيث نجح سيسوكو في استغلال ضربة ركنية ليوقع على هدف التعادل برأسية رائعة أشعلت حماس الجماهير الصحراوية. لكن الكوكب لم يتراجع ورد بهدف قاتل عند الدقيقة 85 حمل توقيع اللاعب فونتي ليمنح فريقه فوزا ثمينا و3 نقاط وضعته في صدارة البطولة. اشكر اللاعبين الشكر الكبير والجزيل، يعني كيفاش قاموا المباراه، كيفاش تعيشوا يعني الاجواء قبل المباراه، كيفاش تعيشوا في هذيك الروح العائله بيناتهم. هذا هو الاهم عندنا حنايا، هو نخلقوا ذاك الجروب. الشكر للجماهير الوفيه ديالنا اللي جات اول امس وعطات واحد الرساله تحفيزيه. المباراه كانت سهله مع فريق شباب المسيره، الحمد لله استطعنا باش اننا نسجلوا في بدايه المقابله في الشوط الاول، وكنشكر اللاعبين على القتاليه ديالهم طيله اشواط المباراه. استطاعوا الفريق شباب المسيره باش يسجلوا التعادل، الشيء اللي دارك لنا الموقف وسجلنا هدف الفوز اللي غادي يخلينا نتصدروا ترتيب البطوله ديال القسم الوطني الثاني ان شاء الله. سقط شباب المسيرة أمام الكوكب المراكشي ليواصل معاناته في أسفل الترتيب، بينما حقق الضيوف صدارة البطولة. الفريق الصحراوي بات مطالبا بتصحيح مساره قبل فوات الأوان. كان معكم طارق أخراب، إبراهيم لبرص، العيون الآن.